حياكم الله متابعينا. هذا عندنا اللون ال off white، صافي، شي حلو مرتب. الزوايا شلون تطلع بصورة فد شي، من لمعة، من نعومة، من كل شي. طبعا هذا بعد ما يبس راح يطلع فد شي. هسه تقريبا نقول ربع طبعا ما حبيت اسوي لمعة بي اقوى، لان يطلع بعد اقوى من الجاهز عبالك. فد شي حلو ومرتب، تنعيم. طبعا تخبط وياه، تقدر تخبط وياه، حتى لو هو البويه يكون مركبه او جاهزه، لكن تقدر تضيف وياه اصباغ الحراريه اللي هي التلميع الاقوى. طبعا ما ضفت ذاك التلميع القوي بشده، خليته طبيعي حتى يطلع بهالصوره.